بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا اليوم الأحد 13 من شهر يوليو لسنة 2025 نقوم في جمعية تهريكي لبيك باكستان بإعداد وجبات الطعام الساخنة لتوزيعها على أهلنا النازحين والمهجرين في خيام النزوح. من هنا من شمال غزة نشكر كل من ساهم وشارك في هذا الجهد وساعد في إعداد الطعام في ظل هذه الظروف الصعبة. جزاكم الله عنا وعن أهل غزة خير الجزاء، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال والطاعات. تعب الكلام من الكلام، أو هكذا يجلى السلام. شعب يباد بأسره مستنجدا تحت الركام. فبأي حق مزقت أحلام أطفال، وبأي حق أفسدت للأم لحظات ابتسام. نبكي على الظلم الذي غشى خيمك الظلام. ضاقت عليهم أرضهم وتكالبت زمر الليام.